كيف تكون وليدا من كوامي. العين يحاول صناعة اللعب الآن في منتصف الملعب. يارمولينكو عالية وأمامية باتجاه سفيان بيلعبها الله. هذا هدف زعماء، هدف زعماء. مو بي حديب هالجول إلا البوس العيناوي هذا من قبل الإعادة. ونحن راح نقول الله على استلامك، والله على الشوطة، والله على اللعبة. كيف لك أن تكون زعيما وتستسلم؟ هكذا لسان حاله يقول. شوف سفيان ثنائية في مباراة الليلة. الهدف سليم، خذها على صدره وداها في مرمى محمد الشامسي المتقدم عن مرمى الزعيم. يسجل الثاني في يحيى نادر. تمريرة لسفيان، ضرب الكرة من بندر. يحيى نادر هنا يطلب كذلك، لكن هنا التمرير لبندر خطيرة. الله، يغيب لابا ويحضر سفيان رحيمي في هذا المشهد. يسجل الهدف الثالث. هدف قاتل يا سفيان. يغيب لابا، وفي هذه اللقطة يظهر سفيان بتسديدة لا تصد ولا ترد وما يوقفها حد. يسجل سفيان الهدف الثاني في المباراة. الله على تمريرة. كرة تعود إلى الجهة اليسرى على طول من طرف كوامي. تسديدة قوية في الجول. يا لها من تسديدة يا سفيان رحيمي بصاروخ. قذيفة قوية يا سفيان، ويا له من هدف، ويا له من كرة مباغتة لعبد الله حسن. الهدف الرابع يأتي من سفيان رحيمي. من وين يا سفيان؟ شوف من وين. هنا الكرة من كوامي. هنا بندر، خطيرة من بندر، عرضية. الله يا سفيان، الله. هدف تاريخي، هدف رائع جدا. عالمي يا سفيان رحيمي. من بين الجميع تظهر قدم قاتلة يا سفيان رحيمي. يضع فيها الكرة في المرمى، مسجلا هدف ثاني للعين، هدف ثاني للزعيم. من كان يتوقع لابا من سيسجل سفيان يضع العين في لحظات الأمان. وهدف جميل على الطاير. يا الله يا سفيان. تاني يتفاي الكرة معاه، خد مساحة، صوب عرضية لابا سفيان. يا رب، هذا وهو رحيمي. لو كان قاسي كيف تكون ستكون من رحيم سفيان. العين يعدل، العين يقف، العين يعود، العين يسجل. يا لها من لقطة يا يدفاي. لابا كوتشو بيهيئها بيعدلها. عادت يا سفيان، عادت مسؤولية الأهداف. نقلة أمامية إلى بندر الكرة العرضية من بندر عالية، الخطيرة، المحاولة. يا عيني يا لابا، يا سلام. هذه المرة لا سفيان المغربي المزيان يسجل التعادل للعين ويعيد الأمور إلى نقطة البداية، بل أكثر من ذلك. العين يتوج أفضليته بهدف التعادل، يتوج أفضليته في شوط المباراة الثاني بهدف التعادل. وكأن الأدوار اختلفت في شوط المباراة الثاني. العين يتألق في شوط المباراة الثاني ويتوج هذه الأفضلية بهدف التعادل الجميل بارتقاء عالي. مشروع سابع ستستفزه، ويا صاحب الجبل وش يستفزه؟ 7 أهداف مقابل لا شيء. وين اسمك رحيمي؟
انت بعد هذا الجول السابع انت اسمك قاسي، قاسي والعيناوي قاسي. 7 كبيرة يا العين، كبيرة. الهدف السابع من سفيان قاسي حطها في المرمى الجميلة من يارمولينكو. 7 أهداف مقابل. حكم المباراة يقول لا شيء. الآن جوناتاس منطقة الجزاء للعين الله. أنا الزعيم. هدف التعادل يأتي هنا 2-2. عودة الزعيم، ريمونتادا الزعيم. العين يسجل، العين لا يستسلم، لا يرمي المنديل. ينطلق سعيد جمعة على الطرف الأيمن، يرسل لك كرة عرضية داخل منطقة جزاء. ما زالت هذه خطيرة، ولكن بتتخلص الكرة من قبل مدافعي فريق نادي النصر. ترجع هجمة مرتدة. توزي قد يتفق مع الكثيرين بأن توزي ليس كما كان في السابق، ولكن هنا سفيان كما كان في السابق دائما حينما تحتاجه. يتقدم الرقم 20، بيرسل كرة إلى إيريك، عرضية عدت الله. متابعة، لا وقت للتأخير، لا وقت للتأجيل. العين يتقدم عن طريق سفيان من جناح إلى جناح. رحيمي يبدأ بداية ربع ساعة فقط، لا وقت لإهداره بالتأكيد. العين يريد أن يدافع عن اللقب، يريد أن يحصد ذهب، يريد أن يعود مرة أخرى. سفيان رحيمي يتابع كرة يارمولينكو. شوف العرضية اللي عدت يارمولينكو. الأهلي عاوز 3 بونت ونادي العين عاوز 3 بونت هو الآخر، ونفس الكلام بالنسبة للوحدة، ونفس الكلام. خطيرة جدا، خطيرة. يارمولينكو هوبا الثاني سفيان، الثاني يا ولد، سفيان الثاني. العين فتح، العين ظهر حبة أخرى من حبات الكريزي الجميلة. يسجل على طول تاني سفيان رحيمي. ناس عتبات سفيان رحيمي على طول ينزل ويشارك ويسجل هدف تاني جميل. اتفرج على الجمهور ده بقى في فاينل كاس صاحب السمو رئيس الدولة. اتفرج على جمهور نادي العين. ادي سفيان رحيمي يسجل هدف. بلاسيوس العين على الارجنتيني، مشاها يارمولينكو معاه اسناد ممتاز للعهد سفيان حطها في المرمى. الاحبابي بيتكلم مع لابا وبيتكلم مع كايو، والعرضيه خطيره جدا. هدف ثاني، والهدف الثاني لصالح الزعيم، لصالح سفيان رحيمي. يسجل، بقول لك حذاري من نادي العين، حذاري من نادي العين. عنده كل الحلول الحقيقه الممكنه، عنده كل الحلول الممكنه. يسجل الهدف الثاني. فريق نادي العين يتقدم في مرمى نادي دبا. خد بقى من اول الربع ساعه الاول هيتغير دلوقتي اداء نادي دبا بعد 2-0. عالية وعرضية، كايو بيلعبها في المرمى في الدقيقة 88. العين يسجل هدف يبث الحماس في المدرجات العيناوية، ومن غيره النادر يسجل. ولا سفيان 2-1.